السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في مطبخ مروان، قناتي وقناتكم مطبخ مروان. واقتراح ديال اليوم وهو قريصات. غنشاركو معكم بالطريقه ديالي الخاصه باش كنصاوبهم. انا كنقول لهم قريصات، وكون كاين كل باش كيسميهم. كاين اللي كيقول لهم قراشال، كاين اللي كيقول لهم بريوش، كاين اللي كيقول لهم قرص. المهم الطريقه نقدمهم لكم انا بطريقتي الخاصه، كيجيو قريصات زوينين، ما نحتاجوش لا ندلكوهم، ما نحتاجوش زعما ندلكوهم بزاف ولا نتعذبوا معاهم. وبزاف واحد المكون غنضيفوا ليهم كيخليهم يجيو قريصات خفاف وطالعين وخفاف. غنبداو اول حاجه هي غنديروا الخميره باش غادي نعجنوا هاد القريصات. غنحتاجوا ليها، غنديروا فيها سنيده والخميره والماء. غنديروا معلقه ديال سنيده، معلقه كبيره ديال سكر سنيده، وغنضيف عليها الخميره العجين، خميره حبيبات. غنضيف انا ندير 2 معالق. انا دابا الجو بارد، غادي ندير 2 معالق. ملي كيكون الجو سخون ضروري غادي نقصوها. وكاس ديال الماء دافي، ما يكونش الماء سخون بزاف، يكون هي دافي باش يخلينا هاد العناصر تتفاعل وتطلع الخميره، تطلع لينا، تضاعف الحجم ديالها. الماء سخون ما كيخليش الا كان سخون بزاف ما كيخليش الخميره تتفاعل وتدير الخدمه ديالها. ويخمر الخبز، لا بالنسبه للخبز ولا بالنسبه للكريسات. ملي خلطتهم دابا غنغطيهم ونخليهم يرتاحوا تقريبا ما بين 5 دقائق حتى 6 دقائق. من بعد ما خمرت طلعت ضعف الحجم ديال هاد الخليط. هانتوما كتلاحظوا شفتوا كيطلع تبارك الله. تقريبا 6 دقائق اللي خليته كيرتاح، غطيته في الماء اليمونطي وخليته. دابا غنضيفو نزيد العناصر اللي باش نخلطوا هاد الكريسات. هنا عندي بيضه كامله وبيض بيضه، لانني اصفر عزلته غنخليه باش ندهن الكريسات ملي نبغي نديرها في الفران. غندير بيضه كامله وابيض بيضه، وغنضيف عليه كاس ديال الزيت، زيت المائده. ونضيف سنيده، ندير 3 المعالق، نزيد 3 المعالق ديال سنيده، وحده اللي درت في الاول هي في المجموع 4 المعالق اللي عندي ديال سنيده بالنسبه لهاد الكريسات. ونضيف ندير ياغورت طبيعي. وانا هنايا ما غنسمهم، ما نديرش فيهم لا ججلان لا النافع. غندير فيهم لافاني. اللي عندكم الروح الفاني ديروها، ما عندكمش بحالي انا غندير غير 2 خنيشات ديال الفاني. كيجيو بالنسبه للفاني لذاذ بزاف، وكيعجبوني انا بالفاني احسن من الججلان النافع. كيلاحظوا درت 2 خنيشات ودرت المليحه. صافي. والمكون اللي وليت كندير فيهم مؤخرا هو الحليب مجفف، اللي ذكرت لكم في اول فيديو. هو الحليب المجفف نيدو. غندير منه معلقه كبيره عامره ديال نيدو، غادي نزيدها باقي في هذا الخليط. صافي غنخلط، يعني غنضيف نيدو. هانتوما هو هذا معلقه ديال نيدو كبيره، معلقه كبيره تاع نيدو. كتخلي هاد الكريسات تيجيو منفوخين وخفاف وما يحتاجوش ندلكوهم. صافي غنخلط هادشي ونضيف عليه الخميره اللي وجدنا في الاول. دغيا كيوجدوا، ما يحتاجوش منا كاع تعب بزاف. نضيف الخميره، هي كتلاحظوها طلعات، نزيدها هي ونخلط اللي ندير الطحين. صافي دابا غادي نبدا كنزيد الطحين شويه بشويه، ودائما غير بالخلاط يدوي، ما نديرش يديا حتى تجمع ليا الخليط اللي غندير نكمل بيديا. ما نحتاجوش ندلكوها، ما نحتاجوش ندير يدينا باش ندلكو العجينه. بهاد المكونات بهاد الطريقه غادي نحصلوا على قريصات خفاف ومدلوكين. صافي غنبقى نضيف الطحين شويه شويه حتى كتجمع العجينه. هنا غادي ندير يديا هي بحال غادي نجمع، ما غاديش ندلك، نبقى كنضيف الطحين وكنجمع وكنضرب في العجينه هكا بحال كي كنصاوبو الشفنج هكا حتى كتجمع لنا العجينه. وضروري ان نخليو العجينه مطلوقه، ما نديروش الطحين حتى كتولي قاصحه، نخليوها رطبه بهاد الطريقه.
قلت لكم بلا ادليك بلا والو، وكيجيو كريسات غتشوفوا النتيجه في الاخر. دابا بعد ما تجمعت العجينه نتوما شفتوا كي قلت لكم رطبه، واخا كتلصق لينا في اليدين معليش ندهنوه بالزيت ونغطيوها، نخليوها تتخمر، ندير لها فيلم اليمونتير ونغطيها بشي حاجه اخرى من الفوق. انا ضروري كاع السيدات كلشي عندهم ماخشيتي يكون داك الطريف دير شي حاجه سخونه في الكوزينه باش كنغطيو الخبز. غنغطي به الكريسات حتى كيخمروا، يعني نرجعو نشكلوهم. بعد ما خمروا لينا الكريسات هما كتلاحظوا الحجم ديالهم تضاعف. غادي نبدا دابا كنقرص فيهم، ولكن اول حاجه غادي ندهن يديا وغادي نخرج منهم داك النفس اللي فيهم، غادي نحيدها ندهن يديا ونبقى كندير لهم هكا نخرج داك الهواء اللي فيهم. هانتوما كتلاحظوا العجينه راه مطلوقه، الحجم ديالها تضاعف، عجينه مرخيه رطبه. ديما نبقى كندهن بيديا بالزيت وغادي نبدا كنديرهم كويرات صغار متوسطين. خديت طاوه ديال الفران، درت فيها ورق الطبخ، ورق خاص بالفران، وغادي نبدا كنقرص في الكريسات. قلت لكم انا غنديرهم غير الحجم متوسط، اللي كيفضلهم داك الحجم كبير يديرهم كل حسب الرغبه ديالو، كل كيدير المهم على حسب واش بغا. انا كاين نشارك معكم اقتراح وانتوما كيبقى لكم تصاوبوا الحاجه كي كتفضلوها. صافي كنبقى هكا حتى كنكملهم، وديك الصفر البيضاء اللي خليت كنضيف عليه شويه الحليب، ما غاديش ندير انا نسكافيه، غير شويه الحليب، وغادي ندهنهم المره الاولى ونخليهم يخمروا. هنايا بقات شويه غندير ليه الشكلاط، بنتي طلباتني قالت لي ندير لها شويه الشكلاط فيهم، خديت هاد الشكلاط على شكل صديفات وغادي نديرو هنا الوسط ونجمع الكريسه ونحطها. الا ما كاينش عندكم هذا ممكن تعوضوه بالشكلاط الاخر ديال الدهن باش كندهنوا الخبز، ديروا شويه للوسط وتجمعوه، ولا الكونفيتور على حسب كي كيفضلوهم وليداتكم غتصاوبوهم. صافي غنبقى هكا حتى نكمل هاد الشوي اللي باقي، نديرو لها كله فيه الشكلاط كي بغات هي. صافي قلت لي نديرهم ندهنهم اول مره بالبيض اللي زدت عليه شويه ديال الحليب، ونخليهم يخمروا حتى كيخمروا، هي اللي كندهنهم مره اخرى نديرهم في الفران. ضروري نعاودوا لهم الدهين مره اخرى ونديرهم في الفران. هنا انا مازال نسيت ما نضغط عليهم، المهم كتضغطوا عليهم واحد شويه، اللي كدهنوا تخليهم يخمروا، اللي ديروا شي تزينوا بالجنجلال ولا تخليوهم غير عاديه من الفوق وديروهم في الفران. هذه هي الدهنه الاولى والثانيه حتى كتبغيو ديروهم في الفران. صافي كندير في الفران على 200 درجه ونخليهم يطيبوا 200 حتى 250، كنخليهم يطيبوا قابلوهم حتى كيوجدوا. هما الكريسات تاعنا وجدوا، نتوما كتلاحظوا جاو واحد الكريسات لونهم ديالهم شفتوا كي مذهب، واخا هي الحليب والبيض اللي باش دهناهم كيجاو شكلهم رائع وخفاف من الداخل، ما معجنينش ما والو، خفاف بزاف من الداخل وكيلقوا بزاف في الفطور هاد الكريسات. غادي نحل وحده نقسمها معكم وتشوفوا. هذه فيها الشكلاط كتجي من الداخل، داك الشكلاط تيذوب. نوريكم وحده اخرى اللي ما فيها الشكلاط عاديه. هانتوما شفتوا كيجي للداخل ديالها كي قلت لكم، شفتوا خفيفه، داك لافاني كيجيو بها لذاذ بزاف. كنتمنى هاد الاقتراح ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه وتبارطاجيو لا فيديو لا عجبكم مع الاهل والاحباب، وما تنساوش تدعموه بلي لايك، بزاف ديال لي لايك. وشكرا على المتابعه مره اخرى، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو